شو؟ هذول شو هون؟ الشوفة بدي اشيل بدي تراكس. تراكس. طيب. شو طالب بالاراضي؟ والله اليوم احكي مع القصف اليوم على حي ميسر، برميل متفجر، روح شهيد واحد وست اطفال جرحى كانوا عم بيلعبوا هون بالشارع، كانوا عم بيلعبوا هون بالشارع، وانت يعني شوفت عينك شارع مدني، لا فيه جيش حر ولا فيه خط جبهة، يعني مين بيرغ هون غير هالمدنية الدراويش؟ ليش عم يصير زلمة بيستزلم علينا على الجبهات؟ ليش؟ ليش هو صار شاطر بالطيران؟ يعني لانه عنده طيران بيستزلم علينا، خليه ينزل على الارض، يجي نقتله على الارض، نجي بنقتله على الارض. يعني مين؟ يعني بدها تمدي عمته روسيا والصين وهالمناطق، خليها تمدي عمته لشوف ايش بدها تفيده؟ ايش بدها تفيده؟ يعني مصيره مصير القذافي.